مرحبا، كيفكم؟ ويا هلا بكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو راح يكون مميز. طبعا بدي اروح اطلع انا وصاحبي ونحضر مباراة لفريق شيكاغو اللي هو فاير، والله ما عارف شو اسمه الفريق. على كل حال في فريقين راح يلعبوا من داخل امريكا، فريق شيكاغو اللي هي المدينة اللي عايش فيها، وفريق من ولاية ثانية. فتابعوا معي الفيديو لحتى افرجيكم كيف بتصير مباريات كرة القدم في امريكا. طبعا ملعب مرتب، وهذا الملعب بشيكاغو راح يصير فيه كأس العالم ان شاء الله سنة 2026، راح يعملوا فيه بشيكاغو. طبعا ملعب ضخم ومرتب، فحبيت اعملكم هذا الفيديو لانه راح يعجبكم ان شاء الله. فاستمروا معنا بالفيديو. قبل ما نبلشوا كالعادة like واشتراك، واعملوا لي وين هذا راح. طبعا رن علي صاحبي بحكي لي انا برا، هو جاي ياخذني هسه. رن علي اليوم، انا بصراحة ما كنت مخطط ولا كنت عارف انه في مباراة، فاتصل علي بحكي لي انه معاه ticket زيادة، يعني تذكرة مجانية، صحت له. فحكى لي تعال معي، قلت له انا اللي باجي يا كبير، انا ابو المباريات. مش عارف برن علي، هيو جاي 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 جاي، هيو هي ولك شو يا معلم، جاي في X5 ما شاء الله. يلا روح، دائما مشخص بسيارات BM انا. السلام عليكم. وعليكم. Hey, what's up bro? How you doing? We're making a vlog for YouTube. It's fine? ايه. يلا كيف الوضع؟ طبعا اعرفكم على سامر. سامر اضوي الضوء بس. اخبار. انا قعدت ورا يا اخوان، بهمش تحملونا. طبعا سامر، عرف عن حالك يا حبيبي. سامر على راسي. شو سامر على راسي؟ طب انا بحكي لكم. سامر امه من غواتيمالا، يعني لاتينيه من امريكا اللاتينية، وابوه عربي. والشاب هون عندنا. How you doing bro؟ السلام عليكم. ايه وعليكم السلام. طبعا الشاب هذا الشاب من بليز. من بليز. بليز. بليز هندورس. Nice to meet you bro. من بليز هكا. مسلم. مسلم؟ ما شاء الله. مسلم. ما شاء الله، الحمد لله كويس. طبعا سامر بيحكي اسبانيولي وعربي وانجليزي لبلب ما شاء الله. اسبانيولي لغة الام، وعربي لغة الاب والام، برضو امه بتحكي عربي ما شاء الله عنها يعني. انا مع ابوي بس بحكي عربي. مع امي بس بحكي اسباني. اوف. يعني هاي اجت من وانا صغير. والله والله كفو عليك يا سامر. انسى يا معلم. هسه وين بدنا نروح يا سامر؟ وين ماخذنا؟ بدنا نروح نحضر مباراة. هذا صاحبي من بليز، بيشتغل في شيكاغو MLS، فبيعرف شو شيكاغو MLS؟ شيكاغو MLS فريق كرة قدم. والله في في يعني شيكاغو. هو له علاقة في ال football والهاي الشغلات. فهو هو بدرب وبيشتغل مع الاولاد الصغار. بدرب يعني. حلو. فهو بيشتغل مع ال assistant coach تبع MLS. فهو عندنا، فجاب لنا free tickets. عشان هيك. والله لو انه بمصاري ما بترن علي يا مهلس. لا ولا بقول برن علي بقول لي تعال في free ticket. عارفين قد ال ticket حقه يا اخوان؟ ال ticket 70 ولا 75 دولار. يعني هو مش كثير غالي. لا بس لا. لا، حسب طبعا، اذا بكون ميسي يلعب مش اقل من 300 دولار ولا شيء هيك. هسا حسب انت وين قاعد. اذا قاعد بعيد قعدنا فوق اخر شيء. بيجي 75. وين احنا قاعدين؟ قدام كثير لانه هذا بيعرف. المفروض VIP اذا هو المفروض قاعدنا عند المفروض ننزل ان شاء الله خير. المفروض تحت ننزل يا زلمة عند هذول. بجوز بده ياخذنا على event بعدين. هو والله. بس حلو. بيروحوا اللعيبة. معناته الفيديو طويل يا اخوان، شك في event، فاهمين؟ إن شاء الله. يعني في حفلة، في مهرجان بعد المباراة ان شاء الله راح تكون. احنا اليوم راح نشجع فريق شيكاغو يا اخوان، وانتم شجعوا معنا شيكاغو. شيكاغو. طبعا انا قبل هالمرة مرة بجوز واحد بحياتي حضرت مباراة هنا بامريكا بالملعب اللي رايحين عليه، كانت اللي هي ميامي انتر. عشان حظي سيء يومها ميسي ما جاش، كان مصاب، ما هو دائما مصاب ميسي. رحت على المباراة ودفعت مصاري وحالتي حالي عشان اشوف ميسي، وين ميسي؟ ما جاش ميسي، مصاب. ف وخسروا اخرى شيكاغو، لا خسرت ميامي وفازت شيكاغو. لا والله يومها فازت شيكاغو، مع انه ميامي فريق قوي يعني كنت متوقع يفوزوا. شيكاغو مش لكن فريق. 2-1، 2-1 لشيكاغو، شيكاغو فاير. وان شاء الله اليوم شيكاغو راح تفوز وراح نخزق كولومبوس. ان شاء الله. Yay شيكاغو فاير. Let's go Fire. فرجيكم اجواء شيكاغو يا اخوان، اجواء شيكاغو هون نارية. Right now again. هاي الملعب احنا هسه طبعا في مصف هون كبير بس مبين عليه full، ان شاء الله انه نقدر نلاقي صفة. كيف هذول الطرابيش بيكونوا حاطينهم بالعادة اللي على الشارع. Hey brother, where can we find parking for the game? Third stop sign, take a left, the closest parking. Third stop sign, take a left. Wow، ال parking full. يلا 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 يا حبيبي يلا نلحق الجول الاول. طبعا هذا الملعب من ورا، شوفوا كيف شكله، زي هيك عاملينه نظام قديم. هسه بتشوفوه ملعب ضخم جدا وبخوف. هذا الوحيد اللي راح يلعبوا فيه في كأس العالم، ما في ملاعب غيره. يعني هو مليان امريكا ملاعب، بس هو الوحيد في امريكا بشيكاغو راح يلعبوا في كأس العالم، لانها شيكاغو مدينة عريقة جدا وضخمة. اوه هسه بننزل هاي تحت هذا ال parking، تحت الملعب بيجي. طفينا هناك، وهاي الشباب، شوف هاي وين رايحة، على العرس ولا على الملعب؟ يلا يا شباب. ايه كانوا هيك شكلي طلع. هاي طبعا هون الشباب. يلا دخلنا في الاسانسير. سامر عشان كان داخل. شو يا سامر؟ شو الوضع؟ شو الوضع يا حبيبي؟ هسه بدنا نخش على اللعبة نشوف شو الوضع. متحمس؟ متحمس والله. شو يا كبير؟ كلنا خرب. يلا وين احنا؟ والله ما انا عارف وين احنا. طبعا احنا طلعنا. ايه هذا في مي هون. Wow شوفوا الاجواء. احنا وين بالضبط؟ Wow شوف المي هاي كيف نازله هيك ال design. هيو من هون، من هون. يلا على الملعب، على الملعب. طبعا فرجيكم الاجواء من كل اشي بدي افرجيكم. اوه شوفوا الاجواء يا اخوان، مش قلت لكم ابو الفوارس دائما يظبط لكم الوضع. شوفوا كيف اجواء مي. تخيلوا انه هذا الملعب اللي راح يصير فيه كأس العالم. شكلها بلشت المباراة، شكله اجى جول، سامعهم بصيحوا. طبعا يا اخوان احنا جايين متاخرين كثير، يعني راح نحضر الشوط الثاني. Already صار جاي جول، انا سامعهم بجوز صار جاي 4-5 جوال واحنا برا. المهم تاخروا، يعني المشكلة مش مني. فهسه بنشوف كيف الاوضاع جوا، نحضر الشوط الثاني. طلع يا اخوان، يعني هذا طلع لعيب. طلعوا الفيديو، فرجي في فيديوهات، والله طلع لعيب ابو سمرة. ايه لعاب يا ابو سمرة. بقول لكم بلعب MLS. طلع مدرب يا عمي، بعدين لابس بلوزة ميونخ. هي صاحبه. ايوه هي صاحبه تبع. وهذا صاحبنا من اوكرانيا بيلعب في MLS. You play soccer، بقول لك لعيب نلعب مع بعض. وهي سامر يا علمي ريال مدريد. من وين مشتري هالبلوزة؟ مدريد. مشتري البلوزة من مدريد، اسبانيا. برشلونة. برشلونة. No no no, hey man, what you mean برشلونة؟ But I also like Real. يتقاتلوا مع بعض. هذا برشلونة وهذا ريال مدريد، دكوا في بعض. مدريد. على مدريد. على مدريد. But let's go, let's go. هنا بيعملوا scan للتيكتات. صور صور. ايوه يا كبير، يلا صور، اعمل scan لل ticket. صور صور. مش نت، no service here. هاي المباراة تحت يا اخوان، يلا بدنا نلحق الشوط الثاني. يلا حبيبي، هسه اذا واحد بصاب، يعني اذا واحد مصاب فيهم بنزل، شو اسمه؟ انا مش عارف اسمه. بول. بول. You gonna play right now? بسموه P Lion. P Lion. Wow شوف الاجواء. طبعا احنا دخلنا من تحت، والله احنا كراب. ايوه بيلعب. I got some super up close ass tickets. هيهم بيلعبوا قاعدين. هاي الاجواء. هذا الملعب اللي راح يصير فيه كأس العالم يا اخوان. انتوا شايفينه هيك، لكن هو ضخم جدا ومن برا كثير حلو منظره. شوف الجمهور، طبعا الجمهور كله نصه سكران، 80% من الجمهور سكران. اوه اجا جول، اجا جول، جول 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 جول. شيكاغو فاير، شيكاغو فاير. والله ما لحقناش ندخل واجا جول، ما انا ما قدرتش اصور. كان فاول يا اخوان، فاول واجا جول. شوفوا كيف الجول اجا. Wow. يلا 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 يلا. برشوا مي، برشوا مي في الملعب. خلص عرفت. طبعا خلص الشوط الاول، هسه الشوط الثاني. بعد الشوط الاول بصيروا يرشوا مي داخل الملعب. طبعا هذا فاد Indian. Paris, yes. What about you? عرفنا عليك، انا فلسطينة. Oh, nice, nice. قعدت جنبه هون، احنا قعدنا يعني تقريبا قريب من المدرج. مدرج فاضي لانه يعني مباراة مش كثير مهمة بالنسبة ل لو موجود ميسي لو ميامي انتر بتلاقي الملعب مليان ملي. طبعا dad بيعمل DJ. DJ, spinning it around with my بيعمل boy. حفلات واشياء زي هيك. ان شاء الله بنصير نعمل دي جي مع بعض، حفلات، اعراس، شغلات. قلت لهم نعمل فيديوهات، لسه هو مبلش جديد على الدي جي. قلت لهم نظبط فيديوهات مع بعض وبصير نعمل دي جي. حتى جايبين مرياتشي، هاي فرقة مكسيكية يعزفوا مرياتشي. هاي بلشوا يعزفوا مرياتشي. بلش الشوط الثاني هسه، هاي قعدنا على المقعد تبعنا. يلا سامر كيف عليهم، طلع كيف يصير مدرج. هاي اجواء امريكا هون، طلع كيف كلهم كانوا بيرفعوا ايديهم زي هيك عشان بيعملوا شكل على المدرج. 2-0 لشيكاغو. شو؟ يي ما انحسب الجول. احتج الجمهور، الجول ما انحسب يا اخوان. يي يا فرحة ما تمت. هجمة يلا ها. ايه ايه شو يا سامر؟ طبعا الفريق اللي لابس احمر شيكاغو فاير، والابيض كولومبوس. هذول مشجعين كولومبوس. ايوه سامر هبك عليهم. سامر بتهبل عليهم لانه بشجعوا كولومبوس. هذول ضدنا يا اخوان. 1-0. يلا متحمسين للجوال. 1-0 لشيكاغو فاير. شيكاغو فاير، شيكاغو فاير، شيكاغو فاير. طبعا انتم بشجعوا شيكاغو لانه احنا موجودين في شيكاغو، فالمشجعين هنا كلهم من شيكاغو بشجعوا شيكاغو. هذا الدي جي اللي هون عامل لهم اجواء، بيعزف قاعد اغاني مكسيكيه. والله مولعها. Good good. خلصت المباراة يا اخوان 2-0 لشيكاغو. والله شيكاغو رفع عروسنا اليوم، نروح نحتفل هسه بهذا الفوز العظيم. How you guys؟ وقفوا هيك جنب بعض. ايوه الشباب، وين بدنا نروح؟ What next? Where we going? والله اصلا نشوف عندهم ياخذوني، والله انا طالع معهم مش عارف وين رايح. طبعا طلعنا من الاسانسير شفنا فراري، ما شاء الله شوف الفراري، wow والله عم الفراري سيارة سيارة مش راح تبين. ما شاء الله هاي شغل الفراري، يا سلام. How you doing? هاي صاحب الفراري. I like your car. What's your YouTube channel? Yeah. What is your YouTube channel? فراس شاهين my name. هاي صاحب الفراري. What you do for living? I have a trucking company. Huh? Trucking company. Oh, trucking company. Yeah. I have a CDL. I drive car truck too. هذا صاحب شركة تركات يا اخوان. Yeah. Hey, my YouTube it's about trucking. Yeah? Yeah. Which one is? والله يا اخوان هذا عنده trucking company. Check it out. FERAS SHAHEEN. Look, this. Yeah, go down. Yes, this is. Go to my videos here. CDL? This is like, yeah, I was driving over the road. Yeah. We buy a truck from the auction and there was record. Where Oh, is that's it? really good. اخوان، هذا صاحب شركة تركات، بلكي شغلنا معاه وزبطنا الوضع. Alright, nice to meet you, buddy. To meet you. Yes. Take care. Yeah, you too. اخوان، صاحب الفراري طلع صاحب شركة تركات. عندهم شركة over the road، over the road يعني خارج الولايات، يعني بين الولايات بيطلعوا. اخذت رقمه واخذ ال YouTube channel تبعي، بلكي هيك اشتغلنا مع بعض بال future، يعني بالمستقبل بلكي اشتغلت معهم بالشركة. شايفين كيف اللي بيشتغل على تركات بزبط الوضع يا اخوان. فيراري، مش حيلا سيارة، فيراري. عشان تعرفوا يا اخوان، هون شوفير ال truck في امريكا مصاري ناعف. بس هذا مش شوفير truck، هذا اللي بيكون زي هيك بيكون بلش شوفير truck وبعد هيك صار عنده شركة. يعني زي هذا الشاب بجوز تلاقوا عنده 300 truck، مش هو لحاله، ممكن معاه شركاء. لكن فرجاني ال website تبعهم على جوجل، وحكيت له اذا انتم بتدوروا على شوفريه، حكى لي احنا دائما بندور على شوفريه. قلت له يلا يا معلم خلينا اجي اشتغل معاك ونصير اصور فيديوهات. كيف والله انه متواضع جدا على فكرة، وكل الاحترام له وتحياتي له اذا فاهم عربي، هو طبعا مش راح يفهم. طبعا اخوان صلنا تقريبا نص ساعة بندور على السيارة، ضيعنا السيارة، مش عارفين وين السيارة وين صفينا. احنا طلعنا منها وطلعنا في راس السير. هذا بجوز فوق 12 طابق، احنا تحت الارض بجوز، يعني بتقدرش تتذكر وين صفيت والله. حتى بكبس على ريموت السيارة لا هي راضية تزعق ولا اشي، بنلفلف رايحين جايين طالعين نازلين في هالاسانسير. عن جد يا اخوان يعني طفح الكيل، انا تعبت بصراحة، يعني طالعين نازلين مش عارفين وين السيارة. انا حمار حك علي، المفروض انا نرجع الاسانسير. صرنا طالعين في الاسانسير بجوز 5 مرات، هاي المرة السادسة هسه بدنا نطلع فيها في الاسانسير. المشكلة انه احنا طلعنا من السيارة ورحنا ركض يعني وما انتبهنا اي طابق. المرة هاي بدنا ننزل على الدرج. شو bro؟ Where is the car, bro? Hey, ولكن I think we are in the first floor. لانه احنا دخلنا، احنا دخلنا وبعدين صفينا، يعني ما نزلنا ولا طلعنا فوق، فاهم علي؟ كبست معي يا سامر. سامر كبست معك ولا لا؟ ضيعنا السيارة، ضيعنا السيارة. وين السيارة يا الله؟ ليش هيك دائما بصير معنا اخر اشي؟ يا عم السيارة مش هون، احنا ما صفينا هون يا عمي، والله السيارة ما هي هون. السيارة عند المدخل أول ما دخلنا. اسألهم، تعال نسأل واحد. شو أخيرا بعد نص ساعة طالعين نازلين لقينا السيارة. ليه ما بتزمرش طيب؟ طبعا هو بكبس على الريموت، ما بتزعق سيارته، مش عارف شو مالها. ليش بتكبسش؟ مش فاهم. ما بتزعق السيارة. وأخيرا وأخيرا يا إخوان، يا الله. لا بتعرف ايش؟ هي حمار بيعرفش للسيارة، لازم يظل كابس على الريموت، طلع باك يكبس كبسة وحدة. على كل حال لقينا السيارة الحمد لله. هينا هسه مش عارف وين بدنا نروح. إذا وصلتوا بهذا الفيديو يا إخوان كالعادة اعملوا لنا like واشتراك يا أكابر، لأنه الفيديو مليان مغامرات، مش عارف وين ماخذين الشباب. انتوا عارف الفيديوهات العشوائية انتوا بتحبوها وانا بحبوها على البراتشي. طبعا دخلت على ال website تبع شركة الشاحنات، هذا الشاب صاحب الفيراري، ال website اللي اعطاني اياه مكتوب تأسست في عام 2012 ونحن نتألف من افراد موهوبين ومتحمسين عملوا بلا كلى لتوفير تجربة عالية لجودة السائقين وعملائنا. واحدة من المزايا العديدة للعمل مع فيت بيل هي أن مالكنا كان سائقا بنفسه، يعني صاحب الشركة كان مالك، كان سائق، يعني كان يسوق، صاحب الشركة كان شوفير شاحن، تخيلوا، سائقا بنفسه. تمكنا هذه الملكية الفريدة من الحصول على رؤية واضحة لوجهات نظر السائق نجاح. يا عيني، هاي ال website تبعهم. طبعا عندهم شركات فخمة زي ما انتم شايفين، كلها شركات كينورث. يا سلام. Want to lease your truck، يعني هون بيحكي لك بتقدر تتضمن ال truck تبعك. Become an owner، يعني تصير owner، يعني تصير صاحب شاحنة وتشتغل معاهم. والله حلو. شوفوا لامبرجيني هذولا، والله سيارات يا عمي، مصاري نعف في شيكاغو. والله اندوشت، صار له ساعة مشغل أغاني عالي ودوشني دوش سامر. طبعا جينا على هاي المنطقة بشيكاغو، هاي أجمل إطلالة، هاي زي جزيرة هيك بتدخل بنص البحيرة. هذا متحف الفضاء اسمه. تعال فرجيكم على الإطلالة الجميلة، شوفوا بتشوفوا كل ال city من هون. السلام عليكم brother. How are you doing? How are you? Very good. Thanks. Nice to meet you. Where are you from? Thank you very much. Pakistan. From Pakistan, ما شاء الله. فلسطين. You. Palestine. Yes, Nice to yes, meet yes. you. Very nice view over here. I like it. شايفين هاي ال city؟ هاي يا سلام ما أجملها. نعم إنها شيكاغو يا سادة. قرب نوصل على شيكاغو انا بطمن اكثر صراحة. والله تبهدلت. رنيت على broker ما رضيش يعطيني شغل. صباح الخير، احنا وصلنا مدينة شيكاغو إلى سانت لويس ميزوري، فاستمروا معنا بالفيديو لحتى تعرفوا كم مدفوع لنا على هذا الحمل، واستمروا بالفيديو لحتى تشوفوا كل الأكشن والمغامرات والإثارة اللي راح تصير خلال الفيديو. صباح الخير، صباح الخير. جحش، كمية الشاحنات مش طبيعية اللي هون. الأمريكيين هذول متدينين، هاي حياتهم ابتدائية جدا.